يرمي الصياد رياض الحلو صنارته في بحر كان يدر عليه منذ سنوات رزقاً وفيراً ما عادت الأيام اليوم تشبه سابقاتها يقول رياض وهو يأسف لغزو النفايات الشاطئ التي حولت الأزرق الكبير إلى مكب كان بالأول نضيف ما كان فيها الزبالة هلأ صار فيه زبالة والسمكة عم تهرب ما عبدالله موجودة وعم بتقل من يوم ليوم عم بتقل كل شيء عم بيقبوا بالماء ما عم بيخلوا شيء حتى المجرور شاطئ الرملة البيضاء هذا كان مقصداً سابقاً لرزق الصيادين ووجهة للترفيه وممارسة رياضة المشي على الكورنيش تبدلت الصورة كثيراً عن الأمس نفايات تتراكم على طول الشاطئ البحري مجرير الصرف الصحي تصب في البحر وتعديات لأملاك بحرية عشوائية فضلاً عن التملك الخاص غير القانوني عوامل شوهت وجه الشاطئ الجميل كاميرا الحرة استذكرت ورواد الكورنيش البحري لبيروت أيام الشاطئ الجميل أنا بزعل بيش بتمشون على الشاطئ بلاقي الشاطئ كله صار في عمار ما بقى مبين البحر علينا بلو كنتمشي كله مبين البحر وبعدين نفايات وصخ جي يعني مفروض على التعديات كله نشلوهم ما يخلو شي ينتظروا للبيئة يسوفوا البيئة كيف عم تصير كيف كذا من عشرين ثلاثين سنة كنا نيجي لهون هيدا كله فاضي ما في حتى أربعين سنة كله فاضي وما في مخالفات كوارث بيئية تتسبب حسب ناشطين بخسارة اقتصادية وسياحية تصل إلى مليارات الدولارات سنويا وتحرم شاطئ بيروت وناسه من الحيز العام ناشطون بيئيون طلبوا وزارة البيئة بمعالجات فورية لما وصفوه بالكارثة البيئية حسب جمعيات بيئية محلية يعاني شاطئ لبنان المتميز بمناخه وجباله الشاطئية العامدية من تعديات لتحصى وسلوك سيئ تتحمل مسؤوليته حسب كثيرين أطراف ثلاث الفرد والبلدية والبيئة حفاظا على شاطئ نظيف للجميع يطالب ناشطون بيئيون بتفعيل خطط تطوير شواطئ بيروت وتحديث القوانين التي تتحمي الشواطئ من التعديات على أنواعها جرع فيش الحراء بيروت